بصنفرة. هنصنفر العجلة كويس، هنصنفر مكان القطع.
المشاعر قبل الحروف، وشخصيات رسمت تفاصيلها بحرفية فسكنت القلوب. فنان حول الحكايات إلى أفلام لا تنسى. المخرج سمير سيف صاحب اللمسة السحرية. أفلام المخرج سمير سيف الجمعة من كل أسبوع الساعة 8:30 مساء على كلاسيك. وشاركته البطولة في دورة الأتلانتيك والصوت الملائكي نور الهدى التي اكتشفها يوسف وهبي عندما كان في جولة فنية في ربوع الشام عام 1942. الأقدار والتضحية بالحب، فأحيانا كثيرة تتبدل تعاستنا بسعادة